عسلامة، مرحبا بكم في cuisine فوفا. اليوم دبارتنا سهلة وخفيفة وتشبعك وبمكونات كما بتشوفوها. المكون الرئيسي نتاعنا هو البتنجان. عندنا في بلاصة البريك انا عملت pâte feuilletée، لفيتها بالمكونات الحشو اللي باش تشوفوه تويكا. عندنا بصل مقصوص الوان، وعندنا اللحم، والمكون الرئيسي نتاعنا في الدبارة نتاعنا هو البتنجان. هنا باش نفوحوا اللحم نتاعنا ناخذوا شوية زيت نباتي وناخذوا اللحم. راهو اللحم حسب الرغبة نتاعك، اي نوع نتاع اللحم، وهنا تنجم تستغنى عليه تماما وتعمل كان خضرة. هنا مانيش باش نستعمل الخضرة في الاول باش ما تذبليش مع اللحم كي تتقلى، باش نخليها في الاخر بالكل باش يروح الخضرة تقعد معانا. هنا حطينا الفاح نتاعنا اللي هو ملح وفلفل اكحل، فلفل احمر، تابل وكرويه، وفاح نتاع اللحم باش يبنن. خدينا مغرفه نتاع طماطم معجونه كيما تحبها concentrée ولا.